مساء الخير، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ده زي ما انتم شايفين كده، ده تالت جزء من المصيف. وحبيت ان انا اعمل في الفيديو دوت بقيه القريه، علشان طبعا القريه كبيره جدا، فانا جزأت الفيديوهات. ده تالت جزء من القريه، من الفيديوهات اللي قبل كده، وهسيب لكم برضو الفيديوهات اللي قبل كده في صندوق الوصف وبرضو في اول تعليق. زي ما انتم شايفين كده، هنا بقى كده لحد البحر، يعني من هنا لغاية البحر في شاليهات على اليمين وشاليهات على الشمال، وفي ما بينهم حمامات السباحة الطويلة قوي كده، هي عبارة عن زي بحيرة كده. وفي حمام سباحة تاني في الأول، أنا جبته لكم في الكاميرا في الأول. ومن هنا على طول، يعني من هنا لغاية قدام شوية كده بيبقى البحر. هو تقريبا لسه هنا بيجهز، او لسه هيحطوا نجيلة على اليمين وعلى الشمال على ما اعتقد، عشان هما لسه كانوا بيجهزوا في المكان ده. فانا حبيت بس اصور عشان المكان عجبني جدا، والتصوير هناك روعة. الراجل بتاع الأمن الشارع عايز يشبهه. في الفيديو ده برضو هصور لكم الملاعب بتاعة الكورة واسطبل الخيول والملاهي اللي هي فيها المراجيح والحاجات للأطفال. تعالى هنا بقى. هنيجي بقى هنا، ده الشارع اللي هو مخصصينه للعجل. هي ممشاة كده طويلة. المنظر هنا بيبقى بالليل جميل جدا، وبرضه هصورها لكم، هتلاقوهم في مقطع بالليل. البحر اهو، انا عملت لكم زوم. يعني الممشاة دي اخرها البحر، وهناك اولها عند العجل، في ناس بتأجر عجل. هوريه لكم برضه، بس في المقطع الجاي هيبقى بالليل. هيبقى المقطع بالليل، وانا هصورها لكم يعني مصوره لكم الحته دي بالليل وبالنهار. شكلها اللهم بارك ما شاء الله، يعني تحفه. بالنهار شكلها حلو، وبالليل شكلها جميل. الاضاءه مع الاضاءه كده، الاضاءه دي بتقيد بتبقى شكلها حلو قوي. خليكم بقى معايا في الفيديو، انا بمشي كده شويه، والعجل طبعا بيبقى اخر النهار، عشان الصبح بيبقى فيه حر شويه. انا حبيت بس اصورها لكم بالنهار كده عشان شكلها جميل، والورد شكله حلو قوي بالنهار. حمامات السباحة هم عندها هم معلمهاش. هنا بقى الملاعب اللي هي بتاعه الكوره. انا مصورها طبعا بالليل، عشان انا ما بروحش هناك غير في الوقت اللي هو بتاع بالليل ده. وقدامها على طول الملاهي بتاعه الاطفال اهي، زي ما انتم شايفينها كده. انا صورتها كانت لسه فاضيه شويه. دلوقتي هدخل دلوقتي واصورها لكم، الاطفال بيلعبوا فيها. شايفين؟ حلوه جدا، والمكان هادي، والاطفال بتستمتع جدا بالمكان ده بالاخص. طبعا الملاهي مجانا، يعني هو مفتوحه بالنهار وبالليل لاي حد يدخل. هي مش بالفلوس. وكان في برضو ملاهي تانية قدام شوية، وكان في واحدة على البحر، بس اللي على البحر دي لسه عايزة تتجدد، علشان في لعب قديمة شوية. الملاعب هي بتاعت الكورة، والمكان ده بيبقى تحفة في التصوير، يعني بالليل او بالنهار المكان ده بيبقى جامد جدا في التصوير.
زي ما قلت الملاعب على الشمال والملاهي بتاعت الاطفال على اليمين. هندخل بقى دلوقتي على الملاهي. شايفين بقى فيها العاب لكل الاعمار ما شاء الله، يعني في الاعمار الصغيرين جدا عليهم الزحليقه الصغنونه دي، وفي اعمار كذا اعمار لحد الكبار نفسهم بيتمرجحوا على المرجحه الكبيره اللي على الشمال. ودي اول بقى الزحلقه دي الاطفال بتحبها، دول اطفالنا ما شاء الله اللهم بارك، ربنا يحفظهم يا رب. هسيبكم بقى مع بقيه الفيديو. ما تنسوش اللايك للفيديو واشتراك في القناه. صورينا خلاها حلوة ماشي. خلاها حلوة. صوريني فيديو. بصوا يا جدعان انا هطلع ازاي. بصوا يا جدعان انا هطلع ازاي. هنيجي بقى للمكان المحبب دوت عند البحر، اللي هي النجيله اللي قدام البحر. في الوقت دوت كان لازم اصور في الوقت ده، وقت جميل جدا. والوقت ده بنشوف النادي والشط بصوت البحر ما شاء الله يعني. هسيبكم بقى مع بقية الفيديو. طبعا انا في فيديو تاني هحط لكم وقت الغروب، المكان تحفة، وطبعا زي ما قلت لكم التصوير هناك روعة. هنا بقى المكان اللي قلت لكم عليه اللي انا صورته بالنهار في اول الفيديو، اللي هو المكان اللي هو بيبقى مخصص للعجل، ده المكان اللي بيمشي فيه العجل. وهوريكم دلوقتي، هعمل لكم زوم عند المكان اللي بيأجروا فيه العجل. انا حبيت بس اوريكم طريق من بالليل بيبقى شكله عامل ازاي بالاضاءة دي. طبعا الطريق ده لاخره البحر. انا بحب التفاصيل الصغيرة ديت، الشجر بالزرع، بال بالطوب اللي متحوط بيه الورد والزرع. لا تحفة بصراحة، التفاصيل دي جميلة بتعجبني جدا، بالشكل بتاع الورد بالزلط ده. لا حلو بصراحة، يعني ما شاء الله التصميم جميل. دلوقتي انا هعمل لكم زوم على المكان اللي هو مخصص للعجل، ده بيبقى بالليل بس اهو. هجيبه لكم بصورة اوضح دلوقتي. ده المكان اللي بيأجروا فيه العجل. طبعا عجل مخصص للأطفال والكبار، في كل الأعمار. هنا بقى احنا داخلين على الاسطبل بتاع الخيول. طبعا الاسطبل بتاع الخيول، لا في ناس هتسألني بفلوس ولا لأ. ايوه بفلوس. الأسعار بقى تقريبا هي كانت الساعة ب200 جنيه تقريبا كده. ودلوقتي هندخل مع بعض بقى الاسطبل، وهوريكم المكان اللي بيبقى فيه الاسطبل وكده، بيبقى فيه استراحة للأطفال وللناس، وفي مكان الخيل بيمشي فيه. تمام، هسيبكم بقى مع الصور.
ده حصان من الحصانة، ده الحصان اللي هيخرج دلوقتي اهو. ابني بقى هيركب عليه وهصوره. وتقريبا ده هيبقى اخر مقطع في الفيديو دوت. يا رب يكون عجبكم ومكنتش طولت عليكم. وزي العادة لو هقول لكم لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة وتفعيل الجرس علشان يجيلكم اشعارات بالفيديوهات اللي بنزلها اول باول. تمام. انا عملت بس زوم هنا على المكان بتاع البوابة، عاجبني اول مدخل. اشوفكم بقى في فيديو جديد ان شاء الله.